عارفين السعرات الحرارية للوجبات والسعرات اللي بتتكتب على ملصقات الحقائق الغذائية دي بتتحسب ازاي؟ وايه اصلا سبب وجدوى اقتران مفهوم فيزيائي زي السعرات الحرارية بعمليات حيوية زي الاكل والدايت في المقام الاول؟ وايه قصة وصولنا لنموذج التغذية الحالي القائم على حسابات السعرات الحرارية؟ وايه مدى صحة النموذج ده؟ دي عينة من الأسئلة اللي هنجاوب عليها النهاردة وإحنا بنحكي حكاية السعرات الحرارية. انترو سريع ونبدأ حالا. أهلا بيكم في قناة خضرونيوم وكيمياء الحياة. معاكم محمد خضر، والنهاردة هحكي لكم حكاية السعرات الحرارية بين الواقع العلمي والأوهام والخيالات اللي إحنا عايشينها. وتعالوا بينا نبدأ من الأول خالص ونقول يعني إيه سعر حراري. السعر الحراري الأصلي أو الكالوري الحقيقي اللي بيتكتب كالوري بحرف سي سمول هو وحدة قياس للطاقة، وتحديدا هو كمية الطاقة اللازمة لرفع درجة حرارة 1 ملي لتر من المية درجة مئوية واحدة. ودي كمية طاقة قليلة جدا، علشان كده مش ده الكالوري المقصود في الكلام الدارج عن الأغذية. وبيتم قياس الطاقة الغذائية بالكيلو كالوري اللي بيكتب اختصارا كالوري برضو لكن بحرف سي كابيتال، وبيعادل 1000 كالوري من الصغيرين. وهو ده المقصود على ملصقات الحقائق الغذائية، وهو ده اللي أنا أقصده وهأشير إليه كل مرة هقول فيها كلمة كالوري أو سعر حراري في الفيديو ده. إيه بقى قصة الكالوري ده؟ الحكاية بتبدأ سنة 1774 مع الكيميائي أنطوان لافوازيه الملقب بأبو الكيمياء، واللي كان من ضمن اكتشافاته الكتير قوي إن أي عملية اشتعال لا يمكن أن تتم إلا في وجود غاز يمكن تنفسه breathable air. ولأنه وجد الغاز اللي يمكن تنفسه ده في معظم الأحماض فسماه أكسجين، اللي معناها باليوناني مولد الأحماض. طبعا الكلام ده من المسلمات دلوقتي، لكنه كان اكتشاف سنة 1777. الاكتشاف ده خلى لافوازيه يفكر ويقول إذا كانت الحياة مستحيلة بدون تنفس الأكسجين، وفي نفس الوقت الاشتعال برضه مستحيل في غياب الأكسجين، يبقى إذن في احتمال كبير إن يكون التنفس والاشتعال هما نفس العملية الكيميائية. وعلشان يختبر صحة الفرضية دي صمم تجربة بالتعاون مع بيير سيمون لابلاس. التجربة دي كانت عبارة عن 3 أوعية جوه بعض، وعلقوا جوه الوعاء الداخلي أحد حيوانات التجارب في سلة صغيرة بحيث يكون جسم الحيوان غير ملامس للجدران، ووصلوا أنابيب تنفس للوعاء الداخلي بشكل يمكنهم من تحليل الهواء اللي داخل واللي خارج. وملأوا الفراغات اللي في الوعاءين الخارجيين بالتلج، الطبقة الخارجية عشان تعزل التجربة عن التغيرات في درجة حرارة الغرفة، والطبقة الداخلية فيها فتحة علشان يقيسوا كمية المية الناتجة من ذوبان التلج ويحسبوا منها الحرارة الناتجة من تنفس الحيوان. ونتيجة التجربة دي إنهم اكتشفوا إن كمية الحرارة الناتجة من تنفس الحيوان وزفيره لمقدار معين من غاز ثاني أكسيد الكربون تساوي تقريبا نفس كمية الحرارة الناتجة من حرق قطعة من الفحم أو شمعة لتوليد نفس المقدار من غاز ثاني أكسيد الكربون. وبناء عليه إذن فعلا التنفس ما هو إلا أحد أشكال الاحتراق اللي بتقوم فيه الكائنات الحية بحرق الغذاء عن طريق أجسادته بالأكسجين اللي بتتنفسه، وبينتج عن العملية دي غاز ثاني أكسيد الكربون وحرارة، بالضبط زي ما حرق قطعة من الفحم أو شمعة في وجود الأكسجين بينتج ثاني أكسيد الكربون وحرارة. ومن هنا بدأ الربط بين التمثيل الغذائي والحرق، وسمى لافوازيه الجهاز ده كالوريميتر بدمج الكلمة اللاتينية كالور بمعنى حرارة والكلمة اليونانية متريون بمعنى مقياس، والترجمة العربية هنا للاسم ده هي المسعر بمعنى مقياس السعرات الحرارية، اللي اتطور بمرور السنين وتعددت استخداماته البحثية في الكيمياء والفيزياء والهندسة.
بعد كده هنجري بالزمن قرن لقدام، تحديدا لسنة 1878 اللي تم فيها اختراع أول مسعر قنبلي بومب كالوريمتر على يد الكيميائي بول فييه أثناء عمله في أحد مراكز أبحاث الذخائر في باريس. بالمناسبة الراجل المؤذي ده بول فييه هو برضو نفس مخترع البارود عديم الدخان سموكلس جانباودر المستخدم حتى يومنا هذا. من الاسم ومحل الميلاد، فالمسعر القنبلي ده تم تصميمه في الأصل لقياس كمية الحرارة الناتجة من المتفجرات، لكن نظرا لأنه بيضمن الاحتراق الكامل للعينات زي ما هنشوف، فكيميائيين التغذية أدركوا أنه مناسب جدا لقياس الطاقة الكلية الموجودة في أي طعام. وفي تطور جدير بالملاحظة بيتجلى الخير في الإنسانية، وبيتم توظيف أداة الدمار دي على نطاق واسع لقياس السعرات الحرارية في الأغذية المختلفة بالشكل التالي. زي ما حضراتكم شايفين، المسعر القنبلي عبارة عن كبسولة محكمة من الحديد الصلب متعلقة جوه وعاء مليان مية ومعزول حراريا. الكبسولة دي بيتحط فيها عينة من الغذاء اللي عايزين نقيس السعرات الحرارية اللي فيه، وبالنسبة للأطعمة السائلة فكان بيتم تجفيفها الأول. بعد كده بيتم ضغط عالي جدا من الأكسجين بيوصل ل 30 ضغط جوي. فأول ما بيتم تمرير تيار كهربي في السلك اللي واصل جوه الكبسولة، الشرارة بتحدث انفجار صغير بيحرق العينة تماما حتى التفحم، والحرارة الناتجة من الاحتراق بترفع درجة حرارة المية حوالين الكبسولة، والحرارة الناتجة من احتراق الأغذية بتكون كبيرة وملحوظة وبيسهل قياسها مباشرة بترمومتر، ومفيش بقى داعي للفة الطويلة بتاعت المسعر التلجي بتاع لافوازيه اللي بيقيس الحرارة عن طريق حساب كمية المية الناتجة من انصهار التلج. لكن في الوقت ده الدراسات دي كانت مركزة على أطعمة وأعلاف الحيوانات علشان توصل للأغذية اللي تضمن أعلى إنتاجية للحوم بأعلى جودة. ويعتبر الطبيب الألماني ماكس غوبنر هو من أوائل الباحثين اللي استخدموا المسعر القنبلي بكثافة لقياس السعرات الحرارية في الأطعمة بغرض دراسة توازنات الطاقة في الثدييات بشكل عام. وهو من أوائل اللي ابتدعوا بدعة التعبير المطلق عن الاحتياج والاستهلاك اليومي للطاقة بالسعرات الحرارية. وكانت أبحاثه كلها بتتمحور حول فكرة إن كالوري بغض النظر عن مصدره، وحط قانون سماه قانون تماثل الديناميكية The Isodynamic Law، اللي بينص على إن جميع أنواع السعرات الحرارية سواء كانت مصدرها من البروتينات أو الدهون أو الكربوهيدرات أو أي بلا أزرق، فهي قابلة للتبادل داخل الجسم وفقا لمعاملات تكافؤ حرارية حسبها على مدار سنوات من التجارب. ودي كانت بداية وهم حسابات السعرات الحرارية اللي احنا موحولين فيه لحد دلوقتي. هنا بقى بيظهر بطل قصتنا وحامل شعلة التنوير في هذا المجال، الكيميائي الأمريكي ويلبور أولين أتووتر، الحاصل على الدكتوراه في الكيمياء الزراعية، واللي كان بيشتغل الأول في مجالات زراعية متنوعة زي دراسات التربة والعناية بالنباتات النادرة واختبارات الأسمدة والتقنيات الزراعية الجديدة ودراسات تأثير تطوير الأعلاف على المنتجات الحيوانية. لحد سنة 1882 أثناء زيارته للبروفيسور كارل فون فويت في ميونخ بيقابل ماكس غوبنر اللي كان شغال وقتها تحت إشراف فون فويت، وبينبهر أتووتر بشغل غوبنر وفون فويت لدرجة إنه يقرر يغير مجال شغله لدراسة التركيبات الكيميائية والقيم الغذائية للأطعمة الأمريكية. وهنا بقى بيبدأ التركيز على الأطعمة البشرية. لكن أتووتر اتبنى وجهة نظر تانية غير فكرة غوبنر عن تماثل السعرات الحرارية بغض النظر عن مصدرها. علشان نفهم وجهة نظر أتووتر خلونا نرجع نبص على المسعر القنبلي اللي هنلاقيه صحيح بيقيس محتوى الطاقة بدقة وبكفاءة، لكن القياس ده بيتم تحت ظروف قاسية بشكل مبالغ فيه وغير واقعي بالمرة مقارنة بالكائنات الحية. يعني مثلا ضغط الأكسجين اللي بيوصل 30 ضغط جوي ده ضغط رهيب جدا. انت متخيل ان ضغط الهواء في إطار السيارة بيبقى في حدود 2.3 ضغط جوي. المسعر ده بقى بيحرق العينة تحت ضغط أكبر 13 مرة من ضغط الهواء في الكاوتش.
علشان كده بيكون الاحتراق تام لحد آخر كالوري. لكن في جسم الإنسان مثلا مهما بلغت ضراوة طحن الأسنان وقوة حموضة المعدة وفاعلية إنزيمات الهضم ونشاط بكتيريا الأمعاء، فالأكل مهما حصل مش بيتهضم بنسبة 100%. وعلشان كده بقايا الهضم اللي بيتشد عليها السيفون بتكون أكتر بكتير من شوية الرماد اللي بيفضل بعد الحرق في قعر البوتقة اللي جوه المسعر القنبلي. ونسبة الهضم دي بتختلف حسب نوع الأكل. يعني مثلا لو أكلت معلقة سكر فغالبا جسمك هيمتص في حدود 95% من السعرات اللي فيه. لكن لو أكلت كوز ذرة مثلا ومهما تأنيت في المضغ أكيد جسمك هيمتص نسبة أقل من كده بكتير، والباقي هيخرج منك غير مهضوم، والدليل في قلب التواليت. مش بس كده، كوز الذرة هو نفسه لو طحنته وعملت من الطحين بتاعه قرصة أو كورن فليكس ساعتها جسمك هيمتص منه نسبة أكبر من السعرات الحرارية مع إنه نفس الوجبة. علشان كده أتوتر قال إننا مش بنعيش على الأكل اللي بناكله، لكن بنعيش على اللي بنهضمه من الأكل. وتبنى فكرة توافر السعرات الحرارية caloric availability كمقياس واقعي للسعرات الحرارية اللي يمكن فعلا استخلاصها أثناء عمليات الهضم والتمثيل الغذائي، بغض النظر بقى عن الكمية الكلية للسعرات الحرارية الموجودة أساسا في الطعام. وعلشان يحسب السعرات الحرارية المتوفرة للامتصاص بقى يقيس المحتوى الكلي للسعرات الحرارية في الأطعمة المختلفة، وبعدين يجيب بشر متطوعين صايمين يأكلهم نفس الأطعمة ويستنى لحد الجهاز الهضمي ما ياخد دورته، وبعد كده يقيس السعرات الحرارية في فضلاتهم ويطرح الخارج من الداخل فيحصل على كمية السعرات الحرارية اللي الجسم قدر يمتصها من كل طعام. وفضل شغال في القياسات دي 20 سنة، راكم فيهم جداول طويلة بعدد السعرات الحرارية اللي الجسم البشري يقدر يمتصها من معظم الأكلات. ومش بس كده، لا ده كمان حلل الأطعمة علشان يعرف نسب البروتين والدهون والكربوهيدرات في كل طعام، وحسب السعرات الحرارية اللي بتطلع من كل مكون من دول فيما يعرف بعوامل أتوتر العامة، اللي بتنص على إن جرام الدهون بيحتوي على 9 سعرات حرارية، وجرام البروتين بيحتوي على 4 سعرات حرارية، وجرام الكربوهيدرات بيحتوي برضو على 4 سعرات حرارية. أيوة، هو ده نفس نظام 9-4-4 اللي لو كنت مهتم بمجال الفيتنس والدايت فأكيد سمعت عنه قبل كده. وهو ده نفس النظام اللي مازال مستخدم حتى يومنا هذا لحساب السعرات الحرارية في الأطعمة. ودي مجموعة منتجات، تعالوا نراجع حسابات السعرات الحرارية فيها. زيت زيتون الدهون فيه 92 جرام في 9 زائد 0 نشويات زائد 0 بروتين يساوي 828 سعر، نفس الرقم المكتوب على الإزازة. زيت عباد شمس نفس الكلام، 92% دهون في 9 زائد 0 بروتين زائد 0 نشويات يساوي نفس عدد السعرات 828، وهو نفس الرقم المكتوب على الإزازة. علبة تونة نص في المية دهون في 9 زائد 0 نشويات زائد 22 بروتين في 4 يساوي 92.5 سعر، مكتوب هنا 93 لكل 100 جرام. سردين 13% دهون في 9 زائد 0 نشويات زائد 24 بروتين في 4 يساوي 213 سعر، مكتوب هنا نفس الرقم 213. كوكاكولا 0% دهون 10.6% كربوهيدرات في 4 زائد 0 بروتين يساوي 42.4، مكتوب على الكان 42. شوكولاتة سنيكرز 23% دهون في 9 زائد 61 نشويات في 4 زائد 8.6 في 4 بروتين يساوي 485.4، مكتوب على الغلاف 481.
شوكولاتة بالحليب 38% دهون في 9 زائد 48 نشويات في 4 زائد 7.3 بروتين في 4 يساوي 563.2، مكتوب هنا 571. شوكولاتة بالبندق 43.1% دهون في 9 زائد 45.7 نشويات في 4 زائد 6.2 بروتين في 4 يساوي 595.5، مكتوب هنا 601. شوكولاتة باللوز 38% دهون في 9 زائد 42% نشويات في 4 زائد 10% بروتين في 4 يساوي 550 كيلو كالوري، مكتوب هنا 562. برينجلز 31% دهون في 9 زائد 56% نشويات في 4 زائد 5.9% بروتين في 4 يساوي 526.6، مكتوب هنا 534. ليز شيبس 34% دهون في 9 زائد 53 في 4 نشويات زائد 6.1 بروتين في 4 يساوي 542.4، مكتوب هنا 549. رز 1.8% دهون في 9 زائد 75% نشويات في 4 زائد 6.9 بروتين في 4 يساوي 343.8، مكتوب هنا 349. مكرونة 1.5% دهون في 9 زائد 69 نشويات في 4 زائد 14 بروتين في 4 يساوي 345.5، مكتوب هنا 351. طبعا الفرق ده لان انا بستخدم عوامل اتووتر العامة مش العوامل الخاصة لكل غذاء. معانا هنا مكرونة بالطماطم والسبانخ نص 1.3% دهون في 9 زائد 73 في 4 نشويات زائد 12.5 في 4 بروتين يساوي 353.7، مكتوب هنا 361. صلصة طماطم نص في المية دهون في 9 زائد 5.1% نشويات في 4 زائد 1.3 بروتين في 4 يساوي 30.1، مكتوب هنا 31. كسكسي ذكية 2% دهون في 9 زائد 73% نشويات في 4 زائد 13.2 في 4 دهون يساوي 362.8، مكتوب هنا 370 كيلو كالوري. لو مش مصدق وقف الفيديو وراجع ورايا الحسابات علشان تتأكد اني ما بخمش. بقول لك وقف الفيديو وروح جيب اي باكو بسكوت او كيس شيبسي او شوكولاتايه او برطمان صلصه، ازازه زيت، كيس مكرونه، اي منتج غذائي عندك في المطبخ عليه ملصق الحقائق الغذائيه، واضرب عدد جرامات الدهون في 9 وعدد جرامات الكربوهيدرات في 4 وعدد جرامات البروتين في 4 واجمع الثلاث ارقام اللي هتطلع لك، هتلاقي الناتج مساوي لعدد السعرات المكتوبة على المنتج. جايز يزيد او يقل حاجة بسيطة زي ما شفنا وهقول لك ليه، ولو طلع معاك فرق كبير اكتب لي في التعليقات. نرجع لقصتنا، وكنا وصلنا لحد لما اتووتر نشر نتائجه سنة 1900. طبعا في هذه الأثناء غوبنر كان شغال على نفس التجارب، لكنه كان بيستخدم حسابات تانية خالص أهمل فيها الفقد في الدهون والكربوهيدرات عن طريق البراز، واستخدم معاملات تحويل عالية للنيتروجين أدت لأنه يحسب نسب البروتين في الأطعمة أعلى من النسب الواقعية. المهم، موضوع الدايت القائم على حسابات السعرات الحرارية في الوقت ده كان مقتصر على الأبحاث العلمية ومقالات العلماء بعيدا تماما عن أعين باقي المجتمع.
لحد ما جه الطبيب دكتور روبرت هيو روز ونشر كتابه Eat Your Way to Health سنة 1916، وده كان أول كتاب موجه للعامة عن كيفية تنظيم الوزن عن طريق حساب عدد السعرات الحرارية في النظام الغذائي. الكتاب لاقى قبول واستحسان من النقاد وخبراء التغذية، لكنه برضه ما حققش فرقعة إعلامية وانتشار كبير خارج أوساط العلماء. وهنا بقى لازم نتكلم عن الطبيبة لولو هانت بيترز اللي كانت بتعاني طول عمرها من مشكلة زيادة الوزن، لكنها بعد ما اطلعت على نتائج أبحاث أتووتر صممت لنفسها نظام غذائي من واقع نتائجه. الدايت ده خلاها تنزل من وزن 100 كيلو ل 68 كيلو، وبعد كتابتها لسلسلة مقالات عن الدايت والصحة نشرت كتابها Diet and Health with Key to the Calories سنة 1918، واللي بيشرح كتابات أتووتر العلمية بلغة دارجة وأسلوب حواري فكاهي يستهدف نساء الطبقة المتوسطة. الكتاب ده انتشر وكسر الدنيا وبقى الأكثر مبيعا، وكان نقطة البداية الحقيقية لانتشار مفهوم السعرات الحرارية وإدراجه في المصطلحات الدارجة للصحة والتغذية. متشكرين يا ست لولو. وبالرغم من مرور أكتر من 120 سنة على كتابات أتووتر، لكننا لسه لحد دلوقتي بنستخدم عوامل أتووتر العامة نظام 944 لحساب السعرات الحرارية زي ما شفنا. طبعا مع كامل احترامنا وتقديرنا للمجهود الجبار اللي قام به هذا الكيميائي العظيم، لكن التقدم العلمي اللي حصل خلال 120 سنة دول كشف عن قصور وأخطاء كبيرة تضرب مفكات وبنز في أساس موضوع السعرات الحرارية. ويحضرني في هذا الموقف مقولة الكيميائية المشهورة بعميدة التغذية البريطانية دكتور إلسي ويلوسون: الموضوع برمته معقد جدا، وجهود البشر لتحديد قيمة الطاقة في طعام الإنسان لا يمكن وصفها بأكثر من كونها كوميديا من الأخطاء. طب إيه هي الأخطاء دي؟ وليه بالرغم من وجود هذه الكوميديا من الأخطاء لسه السعرات الحرارية بتستخدم بشكل أساسي لتصميم الأنظمة الغذائية؟ ويا ترى مين المستفيد من ده؟ وإيه البديل العلمي الصحيح؟ دي الأسئلة اللي هنجاوب عليها في الفيديو الجاي. شرفونا باشتراكاتكم عشان يوصلكم اختار أول ما ينزل، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى اللايكات والشير، واكتبوا في التعليقات حسابات السعرات الحرارية اللي شرحناها في الفيديو طلعت مظبوطة معاكم ولا طلعت فيستك. ولحد ما اشوفكم في الفيديو الجاي هتلاقوني قاعد تحت برد على التعليقات. السلام عليكم.